مرحبا يا ولاد. أهلين. ما شاء الله ما تقروا، مبين عنكن شاطرين ومجتهدين وناطركن مستقبل زاهر يا ضرساني. انت يا بنت شو بتحلم تصيري بالمستقبل؟ احلم صير مليونير مثل بيي. بتحلم تصيري مليونير مثل بيك؟ ما شاء الله، ليش ابوكي مليونير؟ لا، بس كان يحلم يصير مليونير، بس الفقر جاق وجقم. هوي كان يحلم يصير مليونير بس الفقر جاق وجقم. ما شاء الله على هالبي وعلى هالحلم، إليك مستقبل مرعي. وانت من غير شر شو بتحلم تصير بالمستقبل؟ والله بحلم صير فقر مشحر مثل بيي. بتحلم تصير فقر مشحر مثل بيك؟ ليش بيك فقر مشحر؟ لا والله، بس بضل يشكي ويبكي ويدعي الفقر. ما شاء الله عليكن، ما تحلموا انتو غير الواقع لك. مبين عنكن محتالن بدكن تطلعوا لصوص، والله من حلم. عندكن مستقبل ناطركن على حافة التخت، عفوا على حافة المستقبل الهاوية. بلشنا نخربط والله من لا أحلى. هسه تعالوا والشحار على البيت اللي عندكن، روحوا لك عمي، روحوا اشتروا لكن شطنبر وبيعوا قضام ومازوت.